في القطاع العام إلا 600 طبيب أخصائي في مصلحة التوليد، 600 وزيد 1600 في القطاع الخاص، أغلبيتهم كلهم يروحوا القطاع الخاص. إذا احنا رانا ننتظروا في بعد الامتحان DEMS في عدد كبير من الأطباء وفي service civil إن شاء الله ينتشروا في.